اللهم رب اغفر وارحم وانت ارحم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم رب اغفر وارحم وانت ارحم الراحمين. اللهم رب اغفر وارحم وانت الرحمن. اللهم رب اغفر وارحم وانت الرحمن. اللهم رب اغفر وارحم وانت الرحمن. اللهم انك عفو كريم تحب العفو. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول